هذه القصيدة هداء إلى الأستاذ سلطان بن عبد الله المكودر، وهي من كلمات عمه ماجد بن محمد المكودر، ومن أداء حسن بن وعلة. ما يفكك ضيقة الصدر ويجيح الهموم غير فزعة صامل إلا الفاخر ساق جمله، مثل سلطان اعتلى فوق علية النجوم، لنحط الجديد عواره وثبت منزله. ما يفكك ضيقة الصدر ويزيح الهموم، ما يفكك ضيقة الصدر ويزيح الهموم اتصدى للمواقف دفعوا في هجوم، من صيط الراس على الطيب مضرب لمثله، مثل سلطان اعتلى فوق عليه النجوم، لنحط الجديد داره وثبت منزله. يا ابو عبد الله ترى عمك ضد الخصوم، دامك حزامه ويا سعد منك حزامله، انت العيلة بدا في الزمن عجوز يصدوا همالا. كل ما مالت علي جيت لحال اللجوم، ردك العام مكتبار مجعل قول زهالة، ابن خويا اللي على الطيب من جمله نروم، ليلة خلاكم هالة طيب وهلا الأولى. يا عجاز لساني على الشكر والقول محزوم، في وفاك الشعر جملك وانت جملة، اختصر هالة والله انك محزمن يبهج راسك تزوم، يا شجاع وقفتك كل صعب الزلزله، يا شجاع وقفتك كل صعب الزلزله.